يلا يا الله، سديت الباب. انا مواعد صاحبتي. ليش الساعة بال5؟ انا مواعدها بال5. هلا وين كان بدك واحد بعيدة؟ صعبة صعبة. No. تدمرت، حرامتها رايحة صاحبتي. بس انا اقول لك صاحبتي طماعة، بس انا لازم اخذ وياي واحد واطلع عليه. عندي خطة، اسوي لي خطة عليه، بس خليني اروح باب. انا ما بقدر، ما اقدر. صاحبي، نروح لصاحبي هسه. وين القاه؟ بس هذا ما لقيته، وين القاته؟ عنده هلا ما لقيته. اي يجوز بيت انا ذاك اللي يقعدون فيه. خليني اروح لهم احسن. هلا. هلا. السلام عليكم. شنو هالايام ما والله موجود. شو رحت لك لك ما لقيتك، شك. والله قاعد هنا. صاحبي، عفتها كلها وانا ادري يمكن الوقفات وجيتك. قول يا خادم أنا. انا يوم جايك ومع صاحبتي بالحديقه ماعتها. قول، بخدمتك انا لله. خادم ربك، انا ماعتها صاحبتي، هي طماعه، صاحبتي طماعه وتحب الفلوس. انا راح اسويك عود مجداي، شو تقول انت؟ مجداي، وش اقول لك؟ اعطيك، تعال تعال مجداي، وانت انا اعطيك فلوس، اعطيك فلوس وهاي ونكرف فيه ونشيم عليها، وهي هم يجوز تعطيك وصدق. تدلل. والله تحبني تحبني، بكت الله تحبني. انا اريد بنيه ماكو كنت اظل عني بشيء. يلا. يلا وشنا. اي والله غلطة، لان اخرب عليهم صحبتهم. يا صاحبه يا نعال، عبال اعطي الفلوس، انا اخذ الفلوس واسوي روحي مجداي وهي تصفر واطفر. يا ابشري. صاحبة. تاخرت، يلا تعال. هسه هسه جاي. يلا يلا تعال. طلع هسه احنا وصلنا هاي الحديقه في صعبتي شوفك علامتي. هسه هسه راح اروح اقعد يمها، انت بعد تجينا نرجع نسوي روحك تجدد تطب الحديقه، تجدد وتجدد، بس ذكرتني سبحان الله. يلا باي، راح اروح اني. من نمشي ضباط تخريج العسكرية. إلى الطيارة نرميها بالبارود الروسية. هلو هاي، بهلا ومية هلا بالريح. حبيبتي، شلونك؟ مشتاق لك، تدرين ايش كثر تاخرت. واللي ما عليك، انت عندي شغل وما نموت عليك، مشتاق لك، ما تدرين ايش كثر احبك واموت عليك. وانا اكرهك، يا قصدي اكره. No. لا لا لا، يعني اقول لك اكثر. تدرين قلبي دق، لازم بيك حبي، اموت عليك، الفدوة لله. كان جوعانه. جوعانة؟ صدق كذب، وعلى هسه اروح اجيب لك فلافل اتكفى من النص. اي عاد تلعب نفسي من الفلافل. اجيب لك لفة كباب منها من 500. انا بي اسكر. اجيب لك اجيب لك. No, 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 no. انا اريد بيتزا. اي بعد. ولحمه بعجينه وقاص. اي وذا اللي شايف بيش؟ إيه. رخيصات. خادم انا هسه راح اجيب لك بيتزا واجيب لك شو اسمه، بعد فلوس كثير اجيب لك. هاي البيتزا الفلوس انا ما عندي، بس هذا صاحب وين راح؟ هسه هذا شو اسوي هسه؟ خلي صاحبي، تعال تعال تعال. حبيبي، طيب قاعد تحكي مقسومه. حبيبي، ايش بيك؟ الله يخلي حكم. بارك الله بيك، الدنيا كلها تحلم بيك، ما يعني مبينين بارك انت الله والله ينعمر. حبيبي، شوفي انا مثل زوجتك والله، هاك عزيزي، خادم انا. شنو تطير؟ الفلوس الطينة. No, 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 ساي ساي، يلا باي باي حبيبي. حبيبتي، هسه شنو انا نشاوب بالليل بعد؟ شوف تعطيني فلوس انت ما بعد ما عندي، بعد ما عندي. يلا نشاوب بالليل بالليل. شنو تعطيني؟ لا لا، بالليل نشاوب بالليل. يلا حبيبتي، بعد نشاوب بالليل. شو ما تعطيني فلوس؟ وش حبيبتي، ما عندي فلوس، منين فلوس انا؟ اعطيني. بعد يلا باي باي باي، راح نشاوب يا حبيبتي. وش حبيبتي، عبد عبد اريد اريد اخلص فلوس، اريد انا اروح اخلص فلوس. ولك فلوسي ضحكت علي، ولك تعال، فلوسي وين وديتي؟ وين وديتي؟ وربع، ولك صارت تعلسني وتعوف الفلوس وتمشي. ليه ما تمطيني فلوس؟ لا مطيني ولا وين عصاي. ضربتي؟ بس طاح منك. لا. شوف وين ضامن، شوف وين ضامن النغم. انا قلت لك هيك، ولك نعنع لو وديني صاحب. بعد ما اثق باي صاحب، عمي لا حد يثق باي صاحب.